واليوم غادي نشارك معكم فطائر بدون فرن في المقلاة فقط. كيجيو ساهلين في التحضير ديالهم، كيجيو لذاذين وبنانين، ما تشبعوش منهم. تبعوا معايا الفيديو للاخير وما تنساونيش اخواني اخواتي من داك اللايك، جزاكم الله وكل خير. فرجة ممتعة. وغادي نحتاجو في المكونات ديال العجينة 3 ديال الكيسان ونصف ديال الدقيق. نضيف كذلك خميره فوريه على حسب الجو، اللي كان الجو بارد راه كتكثروا شويه. عندي معلقه صغيره ديال سكر سنيده، وعندي الملح على حسب الذوق، وجوج معالق كبار ديال زيت الزيتون اولا زيت المائده. الا متوفر لكم زيت الزيتون كان احسن. وغادي نخلط بالماء دافي الا كان الجو بارد، اما الا كان الحال يعني هكا سخون فكتخلطوا بالماء عادي. صافي كنجمع هاد العجينه، كتكون عجينه لينه، كندلكها واحد شويه غير بيد وحده، راه العجينه قليله. كنديها ونجيبها حتى كتدلك مزيان وكتولي عجينه لينه. صافي وكنخليوها ترتاح جانبا، يعني تختمر ويتضاعف الحجم ديالها. وندوزو نحضروا الحشوه اللي ساهله. في الحشوه عندي بصله كبيره مقطعه مربعات اللي صغيره، فلفله خضراء كبيره حتى هي مقطعه مربعات صغيره، وفلفله حمراء مقطعه مربعات اللي صغيره. عندي الملح على حسب الذوق وزيت المائده. غادي نديروهم يتشحروا على نار تكون مهيله. صافي من بعد ما دبالو غادي نضيف لهم التوابل. عندي معلقه صغيره مع مراش ديال توابل الدجاج، عندي معلقه صغيره مع مراش ديال السودانيه، وعندي معلقه صغيره مع مراش ديال الزنجبيل سكينجبير، عندي تحميره، عندي ثومه بودره والقليل من الهريسه، وعندي كذلك واحد الجزره مبشوره على الجهه الرقيقه. صافي ضفت التوابل، ضفت ديك الجزره اللي محكوكه على الجهه الرقيقه. وهاد الحشوه هذه من الافضل ما تكونش الخضر هكا كتبان غليظه اولا اللحم فيها هكا قطع، باش ما تقطعش لينا العجينه ديالتنا اولا الفطائر ديالنا. من بعد ضفت واحد شويه غير واحد النصف صدر ديال الدجاج طحنته، باش كتكون ديك الحشوه كيف ما قلت لكم بهذا الشكل هذا كتكون رطبه. صافي العجينه ديالتي من بعد ما اختمرات، صافي غادي نديها ونجيبها نحيد منها داك الفراغ اللي فيها، وغادي نشكلها بهذا الشكل هذا، غندير على شكل طولي. من بعد غادي نقطعها الى 10 كويرات اللي صغيره. الا بغيتو ديروا بحالي اولا درتو المقادير اللي عطيتكم فكتحصلوا الا درتو 10 ديال الكويرات راه كيجيوكم فطائر اللي صغارين هكا وكيجيوكم رقاقين. وانتم لكم الاختيار، الا بغيتو تكبروهم فبامكانكم ديروهم غير على 5 اولا المهم على الشكل اللي كتفضلوا نتوما. انا درتهم بهذا الحجم هذا كيجيو صغيورين، وحتى في المنظر ديالهم كيجيو زوينين. صافي غنشكل المكورات غنديرهم يرتاحوا شويه، وغادي نبدا بالاولى وغادي نبدا نشكل هكا بالدلاك بالاستعانه بالدقيق على هذا الشكل هذا، شكل بيضاوي. صافي وغادي نجيب الحشوه ديالتي من بعد ما بردات تماما وغادي نسرحها مزيان. غنحاول نسرحها بهذا الشكل هذا، ما كنخليش الحشوه هكا عامره، كنحاول نسرحها. وغادي ندير الجبن في الوسط. الجبن كيبقى اختياري، الا ما عندكمش فما تضيفوهش. صافي وبهذا الشكل هذا كنبدا نجمع في الجنيبات ونقرص من الوسط، يعني الطريقه واضحه والفيديو راه شارح نفسه بهذا الشكل هذا، وكيجيو خاوين من الداخل كيف ما شفتوا معايا في اول الفيديو. وديك العجينه كتجي رقيقه، ما كتجيش نهائيا غليظه. كنتحصلوا على هذا الشكل بحال شي جيب، وما كنخليوهمش يختمروا المره الثانيه، فقط كيختمروا غير المره الاولى. هنا غير كنعمروهم صافي وكنبداو نخبزوهم. الطريقه ديالتهم سهله وما فيهاش يعني شي صعوبه، فكنظن اي وحده ولو الاول مره غادي تجربهم غادي تنجح معاها او ينجحوا معاها هاد الفطائر هادو. العجينه راها كتجي زوينه، تقدروا تشكلوا بها اي فطائر في المقلاس بهذا الشكل هذا، اولا فطيره بحجم عائلي، اولا فطائر هكا مدورين ماشي بهذا الشكل هذا، يعني شكلوا بها كيف ما بغيتوا، يعني كتلعبوا بالعجينه كيف ما بغيتوا.
صافي كنستمر بنفس الكيفيه حتى كنسالي الكميه ديالتي كامله. وغادي نبدا نخبز معاكم. صافي هنا راه سخنت المقله الثقيله، سخنتها مزيان ونقصت ليها العافيه ودهنتها واحد الدهنه خفيفه بالزيت. صافي وكنبدا نخبز عادي، غير كنشوفهم هكا قبطوا في راسهم واحد شويه. صافي وكنبدا نقلب. طيابهم ساهل ودغيا دغيا كيطيبوا. وانتم كتشاهدوا الفيديو وصلتوا معايا لهاد اللحظه بالذات، ما تنساونيش من داك اللايك، جزاكم الله كل خير للتشجيع كيف ما قلت لكم. وهنا الوحدات اللي تبقاو ليا غادي نبدا حتى هما نخبز فيهم. يعني الا عندكم هاد المقله هكا كبيره راه دغيا كتسربي، يعني كتهز ليا عده وحدات. الا بغيتوهم يجيكم منفوخين فغير كي تحطوهم كيقلبوهم بحال الشكل ديال البطبوط بهذا الشكل هذا، باش دغيا كيتنفخوا وكيجيو خاويين من الداخل. صراحه راه جاو كاملين هكا خاويين من الداخل وكيجيو رطبين ما تشبعوش منهم. ما تنسونيش اخواني اخواتي، الى عجبكم الفيديو خليو لي تعليق ولو غير ايموجي اللي جات من عندكم مرحبا بها. كنشكركم بزاف بزاف على حسن المتابعه. اي اقتراح اي وصفه بغيتوني نشاركها معكم على الراس والعين غير خليوه ليا في التعليق. وهذا هو الشكل ديالهم بعد ما ساليتهم. شوفوا معايا الرطوبيه ديالتهم كيفاش كتجي، راه الصراحه كيجيو غايه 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 في الروعه رغم البساطه ديالهم. يعني الفيديو راه شارح نفسه وكيجيو معلكين بداك الفرماج هكا كيجي هكا سايح من الداخل. وبقاو معايا حتى نقطع معاكم شي وحدات باش تشوفوا القوام ديالهم كيفاش كيجي هكا من الداخل. وسبق لي شاركت معكم فطائر في المقلاة ونالوا الاعجاب ديالكم. غنخلي لكم الصوره في الشاشه باش تشوفوا شوفوني علاش كنهضر. الصراحه كيجيو حتى هما هائلين وعجبوكم بزاف بزاف، فهادو اكيده انهم حتى هما غادي يعجبوكم الا جربتوهم. وشوفوا معايا كيفاش كيجيو خاويين من الداخل وديك العجينه كتجي هكا رقيقه. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنشكركم بزاف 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 على حسن المتابعه، وكنضرب لكم موعد الفيديو قادم وصفات جداد بحول الله. الى اللقاء.